وتيدك ترعشين. جا طبعا ترعش. طس طس. هسه احنا وين انتحرنا؟ هذا انتحرنا بالقلال، بس بعد القلال شلون متروس ماي. بسم الله. صراحة ما نزل جامد. نزل على الماء، على الماء، صار على الماء، طلع الكاميرا. قدام خشبة، قدام خشبة. ايش من ناحية شيء. قبل قبل بوي. صورة حطس حطس. كفو. ها؟ صار احمد، هذا شو يسمونه؟ ها؟ خايف علي شنو؟ يابا مو هي جاي زود، وهذا الزود بيه دهل يجي يغطي الرمل، من هاي نخاف. تعال هم الناس يسحبونا وينزلونا على القروبات. لا هو صلب، بس هو يخوف شي جاي زود. هذا زود يجيب وياه دهله، الدهله الدهله رمل لا تخاف. هذا بديناره، غير ما تحس الا السيارة تنبلع. الدهله حياكم الله يا طيبين.